كاب اف ام الكلمة ليك. بحذايا ضيوفي وما زلت نحكي على ضيوفي اليوم. دونك الحمد لله اليوم الاستوديو ما شاء الله معناها يظل ما خذيناش بوز بلا اليوم ما خذيناش بوز. دونك اليوم نحكيو على مايكروسوفت، نحكيو على كلوب مايكروسوفت كما يقولوا لي فرانكوفون. دونك سير نمشي معكم شويه. دونك نحكيو على كلوب مايكروسوفت في ايزات نابل. المره هذه المره اللي فاتت جانا اف سيك نابل، المره هذه ايزات نابل. دونك اكيد ثم فرق ما بين هذوما الزوز. المهم مانيش وحدي في الاستوديو بحذايا مدام وجدان سعيد تكنولوج في الانفورماتيك، كيف زاد بايرم غسلاوي étudiant première année technologie de l'informatique كان ماني شغال خلاص سا. وهادي تلمودي صديقي شنو حوالي ديجيام اني ديفلوبمون سيستيم انفورماتيك. فوالا دونك سبقتني انت ما قلت حتى شيء. دونك باش نحكيو اليوم على كلوب مايكروسوفت. تم انشاء الكلوب هذايا وانت البريزيدونت نتاع الكلوب مدام. Bon, je suis la fondatrice du club et coordinatrice pédagogique. C'est Bayram, c'est le président et Hedi, c'est l'organisateur d'événements. فوالا انا بالمخلوب قلت به. شنو جديد كلوب مايكروسوفت؟ الناس الكل تعرف مايكروسوفت، الناس الكل تعرف مايكروسوفت في البي سي نتاعها، كان حلو بي سي تطلع على مايكروسوفت. مي شنو سبيسيال في الكلوب هذايا؟ مع شكون نبدا؟ نبدا مع شكون؟ نبدا معاك. Tout d'abord, on se met d'accord que la formation académique est insuffisante pour développer les compétences techniques de l'étudiant. Donc, on vise à avoir l'enseignement technique. Alors, Microsoft, pourquoi le choix de Microsoft? Parce que il nous offre des formations gratuites, des formations techniques gratuites en produits Microsoft. Ouais. D'accord? Et produits Microsoft, soit des outils de conception, de développement, les langages de développement, ou à l'automatique, il nous offre ça gratuitement. D'accord. Premièrement, un membre le club Microsoft, donc il peut accéder gratuitement aux produits Microsoft. Ouais. Il peut assister à des événements et des séminaires gratuitement. في أي thème تبع Microsoft ou des thèmes de qui m'encoulent tendance. D'accord. On peut avoir aussi ce qu'on appelle des compétitions. معناتها compétition nationale ou internationale. D'ailleurs, elle organise chaque année une compétition internationale et Imagine Cup, Inch'Allah, prochainement, 16 avril. D'accord. Donc, elle forme ça, on vise à avoir des MSP, Microsoft Student Partner. D'accord. Inch'Allah, نخرجوا من عندنا نحن خاطر عندنا équipe باهية, un bureau exécutif فيه des compétences, des skills باهين en produits Microsoft. Donc, نخرجوا MSP. Pourquoi pas, ils vont former d'autres étudiants. D'accord. Donc, d'une façon générale, on peut avoir des projets fin d'études au sein de Microsoft ou les partenaires locaux de Microsoft ou les partenaires نتاع به. هنا سؤالي الاولاني باش يكون اسكو لي كلوب مايكروسوفت الكل اللي موجودين في تونس تقريبا يخدموا كيف والا معناها عندكم بروتوكول نتاع مايكروسوفت تخدموا عليه والا كل واحد يخدم على طريقته الخاصه؟ On a un protocole principalement. هو قلت لك عندهم un plan, معناتها un ensemble d'activités خاصة بالميكروسوفت. دونك شنو يختلف من كلوب لكلوب؟ les événements اللي باش نخدموهم نحن. Les événements, أنا قلت لك les événements de tendance. On peut avoir des événements, des séminaires في le big data, on peut avoir في le cloud, on peut avoir des sujets d'actualité. D'accord. Donc on peut organiser des événements في أي thème hors حتى الميكروسوفت. D'accord. ناخذ الاولاد شويه. هادي بحذانا زاد كيف بايرم مرحبا بكم. دونك بايرم انت البريزيدون تاع الكلوب. فوالا ما يغلطش مره اخرى وجدنا ولا حاجه. دونك فوالا انت البريزيدون تاع الكلوب. دونك الفكره كيفاش تنجم تتطور اليوم تاع الكلوب مايكروسوفت في ليزات خاصه كي نحكيو اليوم؟ ولا بالنسبه للكلوب مايكروسوفت ايزات نابل. دونك الفكره هو انه نعملوا دي فورماسيون دي كومبيتونس زاد ودي ايفينمون. دي فورماسيون باش يكونوا على التكنولوجي مايكروسوفت كيما سي شارب, فيجوال ستوديو, فيجوال بيزك, فامي دوت نت, اوفيس 365, لوفيس هذا, SQL سيرفر, شيربوينت وغيره ديجا من البروغرام الموجودين. ودونك عندنا ليماجين كاب باش نحضروه العام الجاي ان شاء الله. بلا هذا بالنسبه هنا لي زوبجيكتيف نتاعكم في كلوب مايكروسوفت. شنو هو اهم الاهداف الاساسيه اللي نجموا نحكيو عليهم اليوم؟ اكبر اوبجيكتيف نجموا نحكيو عليه هو ليماجين كاب. سيت ان ايفينمون انترناسيونال عملها مايكروسوفت. تبدا بالتصفيات في تونس. يصيروا تصير كومبيتيسيون في تونس ومن بعد لي كلاسي يتعداو يشاركوا في البلاد اللي منظمه ليماجين كاب جديد. دونك اللي يربح في ليماجين كاب تنجم كي تقدم سي في نتاعك في اي سوسيتي تنجم
فيها انك شاركت في الايماجين كاب جيت بريمير ولا انك كلاسي من لي بريمير جوست اللي يعمل لك ريكروتمون طول يغزر لك يقول لك انت موتيفي حتى من غير ما عندك حتى اكسبيريونس ما عندك حتى شيء يقبلك ويحاول يفهمك معناه يعني اليوم اللي موجود في كلوب مايكروسوفت ينجم يكون فافوري على برشا ايتيديونات اخرين بالطبيعه والتيتر ان ام اس بي هو مايكروسوفت ستودنت بارتنر هو اللي يزيدك فالور في السي في نتاعك فوالا دونك ثم دبلوم يتعطى ولا حاجه بعد الفورماسيون اتيستاسيون فوالا شهاده نتاع يعني مشاركه ولا ما نعرفش شنو تسمى بالعربيه attestation d'appréciation ou attestation de présence et peu importe في l'événement خاطر on peut avoir des événements كيما نقولوا des workshops معناتها des demi-journées والا نعملوا sur 3 jours formation initiation langage ولا لقيتوا تفاعل مع عند لي ستوديون على كلوب مايكروسوفت في ليزات اسكو اليوم هذول لي ستوديون تاع ليزات حاشتهم بكلوب مايكروسوفت في الفاك نتاعهم ils sont très intéressés par le club اذا كان bien sûr le club il est sérieux dans le sens qu'on organise d'une façon bien structurer les événements نتاعنا نحن عندنا but par exemple on vous forme sur un langage de programmation عندنا plan d'activité plan d'action qu'est-ce qu'on va organiser في الداتا ديك etc et les formateurs bien sûr la qualité تاع les formateurs et les experts donc on peut amener des formateurs Microsoft ou des experts من d'autres cabinets de formation ولا des sociétés connues فهمت les étudiants اليوم اذا كانوا يدخلوا le club تاع مايكروسوفت اكيد باش يتعرفوا على برشا حاجات وشنو اللي باش يتعرضوا له اليوم اذا كانوا يدخلوا شنو الحاجات اللي ممكن تخليهم يتعلموها وممكن يولي عندهم سكيلز معناها في لوتي مايكروسوفت فسالها لي هذيا نحب نعرف انا كي انا اتيديون اليوم باش نجي انا لمايكروسوفت شنو باش نتعلم اتيديون انت باش تدخل معنا في مايكروسوفت باش نغريوك برشا حاجات بالطبيعه عملت تغرى في الحكايه اي باهي عندنا انك عندك لو كود داكسي لي برودوي مايكروسوفت اللي هما بيون عندك دي فورماسيون اللي يصيروا انتر لو كلوب انتر لي ممبر دو كلوب هكا هذوما دي فورماسيون اسيوري بار دي ام اس بي عندك دي سيرتيف تاخذهم دي مش دي اتستاسيون خاطر سيرتيف جوست في سونتر دو فورماسيون عندك تيتر تنجم توصل لانك ام اس بي كما قلنا تحطها في السي في نتاعك ليدر ام اس بي اوسي اون اورا لو تيتر اوسي دو ليدر ام اس بي هذوما ليدر ام اس بي ما يكونوش في تونس معناتها يسون سيليكسيوني بارمي لي ام اس بي الباهيين ويخرجوا لبرا pour معناتها لا سويت نتاع لا في بروفيسيونيل نتاعهم باهي نرجع لك باهي عندنا زاد انك تشارك تنجم ندبروا دي ستاج في دي سوسيتي بارتنير افيك مايكروسوفت وبرشا دي ورك شوب وتعلم برشا حاجات جدد. اليوم اللي يدخل الكلوب عنده بوسيبيليتي انه يمشي ميم حتى المايكروسوفت يعمل فورماسيون مثلا؟ بيان سور احنا لي فورماسيون سوا في ليكو معناتها ليكو بارتنير دو مايكروسوفت في السياج نتاع مايكروسوفت والا في ليتابليسمون تاعنا نحن في لي زيت نابل بارتيكوليرمون دونك اون بو فير معناتها يا بيجيونا يا نمشيو لهم واحده من السنين واحده منهم. وسما دي كوبيراسيون ما بينكم وبين دي كلوب اخرين مايكروسوفت موجودين في الاوروب مثلا ولا حتى في العالم العربي؟ لا برينسيبالمون تو احنا البيوت نتاعنا المايكروسوفت الموجودين في تونس على شيل ناسيونال فوالا على شيل ناسيونال وشكون اللي نمشيو بعد الانترناسيونال هما اللي ليدر ام اس بي معناتها هما السيليكسيون تصير ام اس بي بعد ليدر ام اس بي وليدر ام اس بي هما يسون افيكتي خاصه في ليماجين كاب معناتها تنجم تعرف على برشا عباد انترناسيونال. باهي نجيك لك انت بايرم قداش عندكم تقريبا من مومبر توا في الكلوب؟ بور لو مومون عندنا 13 مومبر 13 مومبر باهي 13 مومبر ثم معناها مش نفس النيفو معناها مختلفين تقريبا. لو ستاتيو انا معناتها عندنا هيرارشي احنا داكور شنو جوست خليه هو يجاوبني كان 13 معناها كيفاش تقسموا معناها 13 نفس الشعبة نفس النيفو لا كيفاش فما ديبارتمون اكثرين معناها ديبارتمون انفورماتيك نيفو معناها فما دوزيام اني تروازيام اني وبروميير اني. اسكو اليوم ترى لي كلوب مايكروسوفت معني به كان جماعة الانفورماتيك كهو؟ لا الكلوب مايكروسوفت ينجم يكون معني به جماعة الالكتريك خاطر احنا باش نعملوا ديجا مع دي فورماسيون في الاوتوكاد سوليد ووركس وحاجات هذيك دونك ينجموا حتى هما يوليو ممبر معنا ولا ينجم زاد اي واحد معناها حتى مش باللازم يكون ايتيديون ينجم يدخل معنا معناها في دي فورماسيون حسن نروح. باهي نرجع لك مدام وجدان دونك ابار سا لي زيفينمون اللي نجموا نلقاوهم اليوم في كلوب مايكروسوفت في ايزيت نابل.
Les clubs, نجموا نلقاوهم. Les événements, نجموا نلقاوهم من عند كلوب يزيدنا. Alors les événements, on va commencer tout d'abord par le langage de programmation C#, initiation au perfectionnement. D'accord, 2 niveaux, on va assurer 2 sessions. On peut avoir des formations في Microsoft Azure, principalement زاد on a des compétences باهين في l'environnement de Microsoft Azure, enfin la partie de cloud, depuis comment utiliser le Microsoft Azure. On peut avoir des événements في l'administration SQL Server, d'accord, et tout ce qui est technologie .NET, d'accord. On vise ça, معناتها يولي عندنا زاد الوينديف. J'ai de contacts زاد في le premier distributeur نتاع le produit Windev. Donc on peut avoir des experts في développement Windev, le web dev, développement aussi mobile, etc. Donc on peut avoir ça. Donc or aussi les thèmes اللي موجودين في Microsoft كما قلت لك قبيليك نجم نجيب جماعة في البيج داتا في sécurité, tout ce qui est cryptographie moderne, etc. Très bien. Donc ركزوا الأكثرية على لي برودوي مايكروسوفت كما كاو فيجوال ستوديو 2017 لا جديد باش نحاولوا نجربوه ندخلوه الكلوب نتاعنا ونعملوا عليه دي فورماسيون وكيفاش نخدموا عليه كل شيء. باهي سؤال اخر ممكن انا نبعد شويه. اليوم مايكروسوفت كيفاش تنجم تقيم التقدم نتاعها في 10 سنين اليوم؟ يعني مايكروسوفت ماشيه وتتطور تمشي في نسق بطيء شويه ثم نسق سريع. نحبوا نعرفوا اليوم مايكروسوفت وين وصلت تقريبا على المستوى حتى العالمي زاده. مايكروسوفت بالنسبه لي انا عندها بروجي ناسيونال انترناسيونال تري امبورطون، معناتها ما تمشيش هكاك الياتورمون، قاعده تطور في لي كلوب اترافير لي كلوب اترافير لي الاكاديمي نتاعها دو فورماسيون اترافير لي سونتر دو سيرتيفيكاسيون، داكور، معناتها ماشيه وتتطور. بالنسبه لي انا اذا كان نرجعوا لي كومبيتيسيون الاخرانيين في ليماجن كاب نلقاو توانسه سون بيان كلاسي، دونك سا سي لا فالور اجوتي نتاع مايكروسوفت، داكور، سي اون بروف معناتها ظاهره اللي مايكروسوفت قاعده تخدم، قاعده تنكادري، قاعده تفورمي، قاعده تشجع في لي كومبيتونس اللي عندنا في تونس. ليفينمون جاي وقتاش نجموا نلقاو هكا ليفينمون عندكم شك؟ عندنا لوبنينغ دي لو 15 مارس في لي زيت نابل لو 15 مارس. فهمتش علاش اليوم لي زانفيتي كلهم مركزين مع لو 15 مارس، انا نحب نعرفوا كاو علاش مش عارف. احنا قبل الفاكونس بيان سور، خاطر جوست ابري لي فاكونس on aura préparation pour le devoir, donc les étudiants ne sont pas concentrés في les événements. Donc احنا هذه هي الدات، احنا حبينا حتى قبل vu que disponibilité des MSP qui vont être invités le jour de Opening Day. Donc on a organisé, en plus ils sont concentrés principalement à l'Imagine Cup. Donc pour nous, ce club cette année, on n'est pas prêt pour participer à cette compétition internationale, mais Inch'Allah مسنا حتى كشي العام الجاي on sera parmi. Inch'Allah. فهمتوا علاش انا ما نعرفش معناها سلاعة، خاطر علاش قلت لك قلت لي سلاعة نسيتها، سلاعة اصلا اللي هي موجودة في الكالندري. Alors revenons à votre question، معناتها أول événement Inch'Allah. Bien sûr ça dépend de la disponibilité. بعد les vacances, بعد les DS principalement, on commence à rendre notre club actif par le premier événement Inch'Allah. باش تكونوا بحذنا Inch'Allah. Bien sûr pour le lancement تاع l'événement Inch'Allah. أكيد احنا نتابعوكم ونتابعوا لي جون زادا ولي ستوديون، خاصة اليوم اللي بالحق اليوم عنده أهمية كبيرة. أنا نحكيو اليوم على الشعاب التكنولوجية، توسكي جيني ميكانيك إلكتريك انفورماتيك لوجيسيال سيفيل، كل شيء مربوط بالتكنولوجيا اليوم، كل شيء مربوط بالاورديناتور بالبيسي بالكلافي. دونك الخدمه ما تجي كان هكاكا، وهذه فرصه باش تدخلوا لمايكروسوفت. علاش لا ما نجم تعاونكم في خدمتكم على الاخر، وميم حتى حاجه اللي كنتي نجم تتزاد في السي في نتاعك. خليني كلمه الختام، لازم نبدا بلي كنتي بيان. كلمة الختام نقول بالنسبة ليزيتيديون أي واحد مغروم بالاي تي ولا بالتكنولوجي نستدعوه لو 15 مارس باش يجي يحضر لوبنينغ دي ويعمل انسكريبسيون في الكلوب. فوالا نحب نقول مايكروسوفت قاعدة تركز برينسيبالمون على لي ستوديون باش تحسن في لي برودوي نتاعها كل شيء، ديستيني شون دو فيزيون تاع مايكروسوفت حاليا تو على لي ستوديون، وهذاك علاش احنا نستدعوا لي ستوديون ايزيت نابل حتى في سيك اللي مغرومين الحكايات هذه يجوا بحذانا في الاوبنينغ داي، وان شاء الله باش يحضر معنا انا ام اس بي باش يفسر برشا حاجات، ومرحبا بكم الناس الكل.
نكمل معك انت Alors, n'hésitez pas à venir déjà le jour, le mercredi, Inch'Allah, le 15 mars, à partir de 13h30. On va présenter notre club, les membres de mission, l'avantage le club interne, avec une présentation de la communauté des clubs Microsoft et le programme MSP principalement par un expert de Microsoft. Donc, vous n'allez pas rater l'occasion, bien sûr, c'est une opportunité pour les étudiants باش يكونوا أكثر في la vie professionnelle معناتها etc. كونوا معنا. Je tiens tout d'abord bon في الآخر بالكل à remercier Cap FM bien sûr à la couverture médiatique. Il est toujours là pour nous soutenir, d'accord, et bon courage, on se voit Inch'Allah ce mercredi. Inch'Allah. Cap FM الكلمة ليك.